السلام عليكم، رجعنا. Donc comme d'habitude نزيدو 5 minutes ماشي يلحقوا les retardataires، en plus رانا بدلنا الوقت، donc نسعفوهم شويه. صحة فطوركم pour الناس اللي ما قلت لهم صحة فطوركم ودرك نجاو، pour الناس الجدد aussi اللي لوبيناهم من البارح ما بعثنا لهمش les liens واليوم راهم جاو. نبداو ببركة الله. ريبونديو شوية على les questions صح اللي قاعد نشوف فيهم من قبيلة، donc من بعد ديك نحكيو على واش راح نديرو. Alors, s'il vous plaît, société de livraison que vous recommandez. Bon, hier, البارح حكيت على Est Ouest. Est Ouest هذه société livraison جديدة، ما عندهمش la charge بزاف، donc نديرو récap دوك نفهمك علاه تخيري، كيفاش تخيري la société de livraison تاعك. يا ديدين مليحة، mais ça dépend la ولاية، ça dépend. كيما في les ولاية الكبار شوية عيانة، parce que الا عندهم la charge بزاف يحكموا لك الصوارد ياسر et tout، donc راح تتعب، surtout الا كان ما كنتيش تخدم ب CCP، juste تخدم paiement à la livraison. Voilà. Bonsoir, صحة فطوركم. Est-ce qu'il est préférable d'importer les produits من Alibaba bien les fournisseurs هنا en Algérie؟ Non, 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 non. غير كان هاي وليتي تخدم vraiment، وصلتي كثرتي، وصل le business تاعك un point وين تولي تامبورتي وحدك les produits باش تبيع بال prix، باش un prix imbattable كيما نقولوا حنا، تم توصل تجيب من علي بابا وما تجيبش من علي بابا، تولي تفركت على les agents، تولي تفركت على les agents اللي يخدموا في la Chine. كاين les Algériens بزاف يخدموا في la Chine، هما اللي يخيروا لك السلعة et tout يهبطوا لك. C'est un sujet وحده. حنا كي حكينا البارح حكينا على كيفاش تجيب سلعتك من تيليجرام ولا تروح وحدك للعلمة ولا الحميز ولا البلايص اللي يبيعوا فيهم en gros. Donc préférence pour travailler avec une nouvelle société de livraison, voilà. Alors, société de livraison انا نخدم مع Nord et Ouest، oui، World Express ملاح، هذه pratique كيما قبل. C'est exactement ça عبد الحق. Pour la pratique aujourd'hui, est-ce qu'il faut avoir Chrome téléchargé sur PC؟ On peut travailler avec Firefox. شوف، بلا formation ولا بلا la formation ولا pour la pratique ولا sans pratique، لازم ديما تيتيليزي Chrome. Chrome انا enfin à mon avis Chrome هو اللي راح يساعدك بزاف. Donc c'est simple, juste Firefox télécharger Chrome برك باش نجمي تيتيليزي les extensions اللي حكينا عليهم البارح. علي بابا لازم quantité كبيرة، oui bien sûr. Voilà, c'est exactement ça الهدى. Pour moi, je vais essayer avec la société comme 6 à Baba Hassan. هادو ما نعرفهمش، هادو ما جدد من خويا. ينجم تخدم Firefox، Chrome a l'extension, voilà, oui, Chrome a des extensions et elle a donné grossiste هنا en Algérie, il a recommandé Business ولا sur Telegram niveau تاع oui, دوك نديرو récap زدنا لهم avec Algérie Post. Bon, EMS flop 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 غاليا. Les agents تاعهم ça dépend انت ولا ولاية اللي راح تحفاها. Par exemple في les agents تاع سوق هراس حياتك، plutôt اللي يخدموا في البيرو تاع سوق هراس تكره حياتك، في البيرو تاع تبسة تكره حياتك. Donc في Alger لاباس، عنابة ça va، ça dépend le bureau اللي حطيه فيه، ça dépend la ولاية، ça dépend وين راك عايش انت. Oui, هادي nouvelle, donc je connais pas، مادامها جديدة donc حتكون ملاحة، parce que ما حيديروا كلشي باش vraiment يبين لك بلي عنده la qualité وعنده la rapidité et tout. بعد ما يحسبوش على l'extension، ما يحسبوش كي تجيهم la charge et tout، بعد directement c'est bon تروح الحكاية. Voilà كيف يبداو يليفريو le même jour و يدير لك des offres، le retour gratuit، تا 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 تا، ومن بعد vraiment juste يبداو يقيسوا شويه، تبدا عندهم la charge، ما يحسبوش l'extension. انا ما رانيش في ال domaine تاع la logistique هذه تاع la livraison et tout، mais تخمم شوية logique برك، واش يقول لك OK نبداو ب deux masters في chaque ولاية ويرحمها ربي، tu vois، يرحمها ربي. اذا كان جانا الغاشي نكملوا نخدموا ونشوفوا كيفاه يوليو يسوتريتيو مع d'autres sociétés والدنيا تدخل بعضها و les colis تاعك يروح وتتخربط الدنيا. Je suis ex société توصيل، ex خدمت déjà. Normalement j'ai raison باش قاعد نهضر par rapport la société de livraison، parce que ما يديروش، ما يخموش على l'extension، ما يخمش يقول لك انا OK نبدا نخدم ب la qualité et tout، donc automatiquement راح يجيوني، parce que c'est un domaine جديد تحب ولا تكره في الجزائر، donc يقول لك راح يجيني la charge donc نحسب لها شوية. اما non، ما يحسبوش، c'est juste يبدا يخدم directement. Enregistrement la formation ديرو نتوما. يعني ما خممتش ندير enregistrement، ما حسبتلهاش ولازم لها تكنيك، ولكن قدرتوا ديروا، ولا واحد يحب يدير l'enregistrement يدير ويبعثها لي نبارطاجيها، sinon ما عنديش مشكل. Après avoir choisi le produit et tout, pardon, est-ce que نحتاجو un espace pour le stockage؟ Non, مادام عندك دار donc t'as pas besoin d'un espace de stockage. عندك بيت وعندك un espace صغير ونخبي فيه، c'est bon، c'est pas un problème. شوفوا، ما نخموش على les détails صغار هادو، وين حنخبي سلعتي، وين حنحط le stockage، و est-ce que لازمني agent، est-ce que لازمني، non، c'est juste عندك بيت، ما هاديش خبي في البيت هذاك برك، يعني مش راح تبدا vraiment بسلعه كبيرة et tout. لكن وصلتي شفتي، لكن وصلتي تسقسي la question هادي après 6 mois de travail ولا 7 mois، c'est que vraiment ولات عندك سلعه كبيرة وطلعتي ال business تاعك وراح تدخلي vraiment في l'e-commerce كد. Donc هادوما les petits détails مش هم دركا. مادام الا كانت توصلي vraiment تسقسي la question هادي وفي la nécessité تاعها ديال la question، تم نعطيك une solution، وهي نقولها لكم من دركا قبل ما نحكيوش عليها plus tard. درك كاين quelques sociétés، كاين، voilà، مش quelques sociétés، كاين يدين par exemple يوفريو لك un espace de stockage. Donc واش يديروا؟ c'est السلعة تاعهم، السلعة تاعك انت تداها تخباها عندهم، كي تجيك une commande مع يدين donc directement يهزوها هما من تما ويبعثوها. Donc pas besoin déplacer tout، parce que يخدموا les API وتما لازم يكون عندك un site web. Donc l'API تاع يدين، كي تعدي une commande juste directement تحطها في la plateforme تاعهم، هما يهزوا السلعة تاعك هذوك ويروحوا. Bon، يدين دخلت في la technologie، tu vois، donc مشاو في la technologie ولاو bien، mais la qualité ماهيش en parallèle، ماهمش en parallèle. Donc هذا هو le problème برك، c'est juste تريغلا la qualité هذه دين، ça va ديفلوبيو l'API، ريغلاو حوايج بزاف. Donc راهي 9، enfin 11 غير ربع، نزيدو 2 minutes ونبدا باش نبقاش chaque fois ناكسبتي برك في les notifications اللي يجيو. Oui، مش كلش، مش هم كل، مش كل، mais بداو يديروها. نشري échantillon de produit ونتستيه ولا نتستي قبل ما نشري le produit؟ Bon، هي شوف، c'est recommandé تشري le produit وتستيه وحدك ما ديك تبيعو. وقتاه؟ كي يعود le produit هذاك تشوفيه مش قاعد يتباع في فيسبوك، وانت دخلتي تيليجرام ولا رحتي لسطيف ولا رحتي للحامز وشفتي ال produit هذاك باللي راهو مليح، يحل problème، مشو غالي بزاف، qualité مليحه، بصح الناس ما راهمش قاعدين يبيعوا فيه. Donc انت لازم تيستيه من ال zéro، تما راح تروح تشريه ال produit ودير، و c'est recommandé même الناس هما يبيعوا فيه. Mais حنا في la méthode اللي راح نخدموا بها اليوم وراح نخدموا بها durant la formation هادية، c'est que ما راش حنشريو le produit، c'est juste راح نتيستيوه directement. Donc اليوم واش راح نديرو؟ اليوم راح نحكمو un produit normalement اللي حكينا عليه البارح، le produit اللي حكينا عليه البارح هذاك ال tapis اللي صليو به. راح نكريو la page تاعنا فيسبوك، نكريو la page تاعنا انستغرام، حنديرو un créatif مع بعضنا، نجيبو les photos تاع ال produit، حنديرو description مع بعضنا، حنبداو فيسبوك ad مع بعضنا، راح نلونسيو هذيك ال ad، ومن بعد كنبداو، enfin on va analyser، نديرو deux créatifs ولا trois، راح ناناليزي ولا نلونسيو ال ad هذيك بفيسبوك ad. Donc حيكون كاين ياسر des mots techniques، باش تكونوا على بالكم، حيكونوا كاين بزاف des mots techniques surtout في فيسبوك ad et tout. حنشوفوا كيف نخدموا photo de couverture simple بكانفا، لوغو تاعنا simple بكانفا. هنا حنعول عليكم في un seul truc، c'est تمدوا لي اسم la boutique هذه اللي راح نديروها. Voilà، حنديرو يعني vraiment حنبداو une boutique مع بعضنا، حنلونسيو des ads مع بعضنا، وبعد durant la formation هذه حناناليزيو les ads، نشوفو est-ce que جبنا des commandes ولا لا، et on va tester. في الاخر تاع la formation، نزيد نعاودها، في الاخر تاع la formation la boutique هذه يعني الا كان مشات لنا tout va bien et tout، نمدوها لكاش واحد فيكم، وعندنا ان شاء الله حنديرو un petit concours اللي حنخيروا واحد فيكم يعني حيبقاو في الاخر تاع la formation، اللي حنديروا له un coaching personnel. Donc اللي vraiment حاب يدخل في l'e-commerce واللي vraiment intéressé، مش يقول لي par exemple OK، يعني par exemple او intéressé tout، مش حنبدا شهر هذا ولا مش حنبدا la semaine هذه. Donc vraiment الناس اللي vraiment intéressé راح يبدا قد قد، نحكموا نديروا له coaching مع بعضنا، نوليو معاه en relation حتى يوصل les 5 ventes تاعو. Pardon. ننساش في كتي direct، d'accord، très bien. Donc الا كان حدير enregistrement بعثوا لي من بعد باش نبارطاجيها aussi. Donc Normalement نبداو بركة الله. Donc حنعاودو بركا واش حكينا البارح، parce que كاين عباد شوية جدد اللي معنا، كاين شوية عباد جدد، كاين اللي لوبيناهم et tout. Donc نعاودو واش حكينا البارح ونبداو. Alors شكون حنا؟ On est Créatech Solutions, une boîte développement, on fait tout ce qui est développement web, mobile, logiciel, ERP pour les entreprises. ندير aussi la digitalisation pour les entreprises. Donc une entreprise ما عندهاش une présence في الويب، نديروا لها la présence تاعها من A jusqu'à Z، من l'identité visuelle حتى le logo، حتى les pages de site web، كلشي كلشي كلشي. Donc هذه pour les entreprises. نخدموا aussi stratégie de digital marketing. واحد عنده un site e-commerce حاب يطلعو، واحد عنده une boutique في ال offline حاب يقلبها online. Donc tout ce qui est stratégie digital marketing، SEO pour des sites aussi نخدموهم. نديرو aussi ال conseil d'accompagnement تاع les personnes، يعني normaux اللي ماهمش les entreprises ولا حاجه، كيما le coaching اللي حكيت عليه دوكا. Donc نديرو هادوما les trucs كامل. Donc حنا هذا واش نديرو. Donc ما سقسي واحد ما سقساني على اللوغو اللي محطوط هنا تاع Créa Med Solutions. Alors Créa Med Solutions, c'est un logiciel destiné pour la gestion des cabinets médicaux. نخدم من عندنا حنا بعدنا Créatech Solutions. ال logiciel هذا حيخليكم تجيريو le cabinet médical تاعكم، gérer les patients، les dossiers médicaux تاع les patients تاعكم، générer les ordonnances automatiquement، les certificats، كلشي كلشي كلشي. Donc الا كان واحد intéressé بك عنده les proches تاعو des médecins ولا un truc، حاب يدوموندي une démonstration gratuite، نجمو نبعث لكم la démonstration. Voilà. Donc bon، كما حكينا البارح، واش هما les difficultés تاع l'e-commerce en Algérie اللي عندنا pour le moment؟ C'est déjà les sociétés de livraison اللي حكينا عليهم، ولا les sociétés de livraison كي يبداو راهم يبداو مليح، يبداو bien، يبداو يوصل لك السلعة تاعك rapidement et tout، صواردك ما يبقاوش حاصلين، في fin semaine تروح تدي صواردك à l'aise et tout. ومن بعد كي تبدا عليهم la charge، directement يتخربطوا، تولي تحصل مع السلعه، تحصل مع les clients، la crédibilité تاعك تروح، تقول لواحد حنوصل لك غدوه، ما يوصل لك غدوه et tout. Donc la solution de les sociétés de livraison, c'est quoi؟ C'est qu'on va utiliser les sociétés de livraison اللي راهم جدد. Par exemple عندهم 2 mois ولا un mois من بداو، ما عندهمش la charge بزاف، راح يدير كل شيء باش يبين لك بلي عنده la qualité. Donc automatiquement راح يبعث لك سلعه تاعك rapidement، وكل شيء راح يوصل لك rapide. Alors, عندنا le retour. Le retour, c'est quoi؟ Donc, كما حكينا البارح aussi. Le retour, c'est quoi؟ C'est que انت يعقب لك، يبعث لك واحد message يقول لك c'est bon، عندي la commande هديه، توصل، تروح انت تومبالي له la commande وتبعتها، يعيط، يوصل عنده le livreur، يعيط له، ما يهزش عليه première، deuxième، troisième fois، automatiquement حيرجع لك le colis. يرجع لك le colis، انت راح تخلص عليه، حيخلص عليك. Donc حتولي خاسر le prix تاع la livraison و le prix تاع le retour. Donc هادو زوج حوايج كيفاه نيفيتيوهم؟ كيما قلنا، ما نجموش نيفيتيوهم 100%، نجمو نيفيتيوهم نقولوا حنا 70%. كيفاش؟ C'est de faire de la confirmation. Donc كي يعقب la commande، تحكي معاه، تكونفيرمي معاه، من بعديك تزيد le lendemain قبل ما تبعتها تزيد تكونفيرمي معاه، قال c'est bon، c'est bon، وكي تعود راح تبعتها تزيد تكونفيرمي معاه. Donc minimum نديرو 3 fois. اللي يقول لك ما عنديش الوقت وكيفاش راح نجيري هادو كل ضربه واحده، كاين des personnes يخدموا غير الخدمة هذه، تجيب واحد ولا وحده يقعد في البيرو يحكم les commandes هذوك اللي راح يحكم les commandes اللي كاين ويكونفيرمي مع les clients. Donc في la solution تاع le retour هذه هي. Retour, c'est après trois tentatives, c'est exactement ça. Voilà, donc pardon, donc مونيا، مادام كنتي في ال ex société de livraison، donc capable بعديك بعتي لي message في انستغرام، peut-être تفيديهم في des trucs اللي ما على بهم انا. Donc انت على بالك واش كاين واش ما كانش، donc الا كان حبيتي. Alors هذا le retour، قلنا la solution c'est la confirmation، لازم ديما كونفيرميو ونكونفيرميو ونكونفيرميو. Alors وعندنا le paiement اللي حكينا عليه مع les sociétés de livraison. Donc le paiement كيفاش راح يصرى؟ انت راح تبعث la marchandise تاعك، حتى توصل السلعة لل client باش يخلص، شكون راح يخلص؟ حيخلص la société de livraison، ولا la société de livraison هي اللي حتجيب لك سوارد. Donc ماذا بينا حنا نخيروا société de livraison اللي ما يطولولكش بسواردك، parce que الا كان بقاو عندهم سواردك تما عندهم، انت ما تنجم تعاود دير le marketing تاعك، ما تنجم تعاود تشري des produits واحد اخرين، ما تنجم دير والو. Donc هذا c'est un point très important، الا كان تحصلتي في le point هذاك ما تنجم دير حتى شي من بعد. Donc هذا aussi c'est très important. واش لازم يكون عندك باش تبدا le e-commerce؟ Un PC, la motivation, 50 jusqu'à 100 euros، وتعرف كيفاش تخلي le produit تاعك، وتعرف كيفاش تدير Facebook Ads. Donc هادوما les quatre trucs اللي normalement ان شاء الله، ولا كان كيما قلتو قاعدين نفهموا فيكم مليح، راح تعلموهم. C'est ça. من بعديك، c'est quoi les pas باش نبداو le e-commerce؟ Déjà, la première des choses, c'est نخيروا les produits تاعنا. من بعديك ناناليزيو les produits، on va analyser le produit هذا، نشوفوا est-ce que قاعد يتباع le produit هذا، مش قاعد يتباع ولا لا، est-ce que كاين عباد بزاف قاعدين يبيعوا فيه، est-ce que les prix d'achat تاعو يخرجك في les prix de vente تاعو، et cetera. Donc لازم ناناليزيوه مليح. بعديك on va préparer le créatif تاعنا. Avant de préparer le créatif aussi، لازم نبريباريو les pages تاعنا، Facebook، Instagram، نديرو une page professionnelle باينه، شغل كي يدخل فيها un client حيشوف بلي OK، يقول لك la page هادي باينين confiance. تحط numéro ولا هي minimum تحط deux numéros téléphone، l'adresse تاعك باينه، une description، تريبوندي على les messages. تحب لازم تحكي بالتليفون beaucoup plus. يجي واحد يسقسيك، ماذا بك تقول له OK، خدنا numéro téléphone تاعك، دوك نعيطوا لك نفهموك في le produit. Donc essayer de faire des trucs هذوما باش هو بعد تعطي confiance les clients هذاك، parce que الا كان le fait شرا من عندك une seule fois و vraiment à la hauteur، راح directement يعاود يشري من عندك، directement راح يشري من عندك. دقيقة واحدة، activa برك ال microphone. Voilà. بعد on va tester le produit. كيفاش on va tester le produit؟ راح نلانسيو des publications، حنلانسيو des sponsorisés pour le produit هذاك. On va tester le produit، نشوفوا est-ce que قاعد يجيب لنا في les ventes ولا لا، est-ce que le coût par achat par rapport le prix تاع ال produit وقداش راح يسقام اللي حيخرجني ولا لا. Donc هنا نشوفوا، on va tester le produit كي est-ce que مليح ولا لا. Très bien. Alors كيفاش نشوازيو le bon produit؟ عندنا quatre critères. Le produit لازم يكون عليه une forte demande، وانا les produits يكونوا عليهم une forte demande، c'est les produits اللي يحلوا لك un problème، donc produit de résolution de problème. Donc نشوف انا produit هذاك حيحل لي مشكل، donc automatiquement ما عنديش وعلاه ما نشريهش. C'est ça, sans entrer dans les détails، حكينا عليهم امبارح. Le produit هذاك لازم ما يكونش disponible partout، donc ما تنجمش انت تروح تفيزي عباد يسكنوا، تفيزي تبعث لي un produit في sponsor تبيعوا لي ب 320 الف، alors que نهبط انا لل centre-ville نلقاه 200 الف ويطايش. Donc ça sert à rien نبيعوه لي sur internet ولا نجم نشريه من تحت داري. Donc ال produit هذا لازم يكون peu disponible، وكاين plusieurs produits ما راهمش اكزيستيو ولا difficilement trouvables, on va dire. Le facteur wow, c'est quoi؟ C'est attirer l'attention de l'utilisateur. Donc, le cold traffic, c'est quoi؟ C'est un trafic, c'est une audience اللي راح تبعث لها une publication، ما عندهمش l'intention يشريو. Donc كي هو قاعد يسكرولي في فيسبوك، راه جاي ينحي على بالو، يتفرج في des vidéos ولا واش قاعد يدير، ça dépend، يفركت وين كاين الزيت ولا وين كاين الحليب. Donc c'est tendance تاع الوقت تاعنا درك. Donc ما على بالوش، ماهوش حاب يشري، tu vois، تخمامو في بلاصه واحده اخرى. Mais كي تبعث له انت une publication، كي تبعث له une publication وفيها un produit déjà jamais شاف، وال produit هذاك كي يشوف يقول oui, ça c'est bien، تما tu vas attirer l'attention، راح ينتريسي هو ال produit هذاك، automatiquement راح يدوموندي plus de détails ولا يشري. حنا ماذا بينا يشري. Alors, une bonne marge bénéficiaire. ماذا بينا ال produit اللي نجيبوه مش نشريه ب 50000 نبيعوه ب 60000. ما عندناش حانوت، ما عندناش un trafic بلاش اللي حيعدي الحانوت تاعك، يدخل يشوف يشري directement. انا راح نوتيليزيو Facebook Ads. Facebook Ads يخلص بال euro، 1 euro, c'est 22000. Le coût par achat, le minimum, c'est 0,80 centimes, 70 centimes, 30 centimes اذا كان يعني طحتي في une bonne période. Donc ماذا بينا le produit تاعنا، كاين une règle de tarification fois 3. ماذا بيك تشري un produit اللي راح تشريه راح تبيعه fois 3. هذه une règle à respecter، وتنجم ما تريسبكتيهاش في le cas وين le produit هذاك راح يتباع في ساعه، وفي le cas اللي حنخدموا عليه اليوم aussi. Très bien. Donc حكينا كيفاش البارح نلقاو ال produit، comment. لازم نشوفوا déjà واش هما les produits راهم يتباعوا، ça dépend la période اللي رانا فيها. كيما رمضان، عندنا des produits تاع la cuisine راهم يتباعوا بزاف، des trucs تاع الصالات et tout. Donc هادوما aussi نتبعوا la période، نتبعوا واش كاين في la période هادية، واش راح نيتيليزيو. البارح حكينا extension يعيطوا لها Ad Finder. Donc من الناس اللي جاو اليوم جدد، ما نجمش ندخل فيها في des détails parce que وقت شويه. Alors l'extension هادي نشوفوها rapidement، 2 minutes même pas. Donc Ad Finder، تروح لجوجل. تروح لجوجل تكتب AdFinder، tu vas cliquer sur le lien الاول، t'ajouter lien، t'ajouter l'extension هذه في Google Chrome. كي تاجوتها في Google Chrome وتروح directement الفيسبوك، راح تكليكي هنا، حتروح l'extension تاعك My AdFinder، راح تفلتري les annonces. في ال feed تاعك ما راح يخرج لك والو، غير الناس اللي راهم قاعدين يبيعوا، donc غير الناس اللي راهم قاعدين يبيعوا. donc هنا تنجم انت تشوف واش كاين يتباع واش ما كانش وتدي des idées على ال produit تاعك. donc هنا حيخرج لك غير sponsorisé، مش راح يخرج لك والو. donc هنا البارح par exemple حنا شفنا ال produit البارح تاع الصالات هذا قاعد غير يخرج لي درك. donc علاه؟ parce que شافنا فيسبوك on est intéressé بال produit هذا، حنا ماذا بينا يخرج لنا باش نشوفوا قداه راهم يبيعوا، قداه مش هم يبيعوا. donc AdFinder c'est gratuit، تنجم تروح تشوفها، تكتب في جوجل برك AdFinder، هي راح تفلتري لك les trucs هذوما، les publications. Très bien. Donc, نرجعوا قلنا AdFinder، كيفاش devenir un acheteur engagé؟ C'est-à-dire quoi؟ C'est-à-dire كي تشوف انت sponsorisé في ال feed تاعك خرج لك في فيسبوك، حتى بلا ما يوتيليزيتي AdFinder، par exemple راك بالتليفون وماذا بك يحبوا يخرجوا لك les publications هذوما، donc تروح دير j'aime، تكومونتي، t'enregistrer l'application، t'enregistrer la publication et tout، باش فيسبوك يفهم باللي انت راك acheteur engagé واللي يخرج لك les publications. En même temps راح انت تفركت على plutôt تشوف les produits راهم قاعدين يتباعوا. Le quatrième truc عندنا Ad Library. Ad Library c'est quoi؟ C'est un site تاع فيسبوك بعد، لازم نعرف لكم pour les gens اللي ما شافوهوش. donc في ساعة يلا تروح directement تكتب Ad Library، حيخرج لك ال Ad Library هنا. هذه الفيسبوك مدايره. واش راح دير انت؟ حتروح هنا تخير Algeria، ad category ديرها all ads، تكتب واش راك حاب. Par exemple البارح حبينا حنا نشوفوا هايله، هادوما هايلة شوب، واش راهم دايرين des publications sponsorisées. نكليكي على هايلة شوب، حيخرج لك واش كاين sponsorisé، واش راهم دايرين des publications sponsorisées، واش هم les produits اللي قاعدين يبيعوا فيهم وقاعدين يسبونسوريزيو فيهم. Donc كيفاش هنا حنعرف les produits راهم يتباعوا مليح ولا لا؟ كي نشوف انا باللي هايلة مدايرين على ال produit هذا من le 27 décembre la publication هذه وهي sponsorisée وقاعدة تمشي وما حبسوهاش، donc automatiquement ال produit هذا وقاعد يمشي. Donc sinon مش حيبقاو يخسروا في الدراهم pour rien. انت تبقى تشوف les produits وين اللي يساعدوك وين لا، est-ce que يحلوا un problème ولا لا، ب les facteurs اللي حكينا عليهم البارح. Donc نرجعوا، voilà، donc Ad Library، donc تنجمو aussi تروحوا هذيك تشوفوه. من بعد كيفاش on va trouver les produits؟ Les produits راح نلقاوهم يا في تيليجرام. Donc تروح تيليجرام، تيشارجي تيليجرام، تروح في la recherche تكتب العلمه جمله، الجملة علمه، بزناسه، je sais pas، تكتب هادوما des termes، حيخرجوا لك les chaînes اللي يبيعوا كامل les produits هادوما. Donc نرجعوا دوك نشوفهم كي نبداو درك في la pratique. وعندنا le site businessa.com. Donc le site businessa.com c'est un site وين وكاين fournisseur في العلمه عنده plusieurs produits اللي هو قاعد يحط في le site هذا، c'est businessa.com. Donc تنجموا تدخلوا le site، تشوفوا les produits، تشوفوا les prix تاع les produits، تكومباريو على واش لقيتو. Donc ولا يعني اللي vraiment اللي راهو قريب من العلمه والحماس et tout، ما كانش خير من تروح تشوف بعينك خير. تروح تشوف بعينك خير وراح يتهلاو فيك وينعتوا الكاملين وكامل، ربي يبارك، يحبوا يخدموا في الصيف وما يبخلوكش ويعطيوك التستي وما شاء الله، تما vraiment قاعدين يعاونوا، يعني ما راهمش قاعدين يبخلوا. Donc c'est ça، هذا واش حكينا البارح. يعني حكينا كيفاش نجيو، يعني حكينا على هذا كامل en détail كيما شفتوا. اليوم واش راح نديرو؟ اليوم normalement انا j'ai choisi un produit اللي هو